مفكرين يوميكي نوبنا حضارا دور أوركي تنا عاداتي جو تقاليدي جو نركي تنا الجرجاري جو باتيتي جو نركي يوم مفكرين تربونا آدمي جورجنا اللي عندي توي إتي بسايتو كاغرانجي إن بيوتنا إن كاشيشنا ألواني سايتو كاغرانجي إن ألواننا زينة كنيغو سايتو تينغونجي من نيتين دور ويتاكسونجي نخيلنا إشيت المناندجي إلى هنا الجمال أببوناندجي يوم الفكرة ما ينجي جورج نالي أناندجي أرويدا كروبنا اللي نوبا ميرترين بلانا و خير نركي بلانا و مسكون نركي بلانا و إركوني وليلين بلانا لك صور بلانا شارنشي هالفر إركفر فيك هالفر كولون تولا دورون كوتشيلا خشمل جربلا أون الساقة بلانا نسمي مني معنى تني مني بلانا يترمين يرسميسا ادميري اللي كانوا في جزيرة يعني ارتي لاكسا ارتي الجزيرة يعني ارتي ارتي يعني جزيرة بالعربي شتاوي ارتي شتاوي نارتي لا يعني جزيرة شتاو تداغين تانغوري طبعا ادميرين دياغا على وسط النهر ايكساويدا غرفن نجمونا يا بدا ويدا اغاريتشيكا تبايسا تينولوج ويدا يارتين تينولوجو فنتي امبي جوليلي فيسي واتيغا ايكسان يعني خيرلي تينولوج فالوسونا في عالمي اتشي كوتدنا سانتارا ونرابيري التوني ايكسان الخير بالينا كم بلانيا يسمي سن أول قرية على بعد أسوانته فلاين تاني أول قرية بلاني وبلاني الأول دو وبلاني أول كون تاني كون تالت تون منه كان آخر الولين منون الكلين منون آخر يعني آخر بلد بالجنوب يعني كنا جنب الونين السودان كان الحدود بيننا السودان وعلينا على طول حدود على السودان يعني على فرس كيكسة فرس دي كان جنبينا طوالي كان حوالي بتاع كيف انا معايا كده ورق برضه هنعرف هذه النجوم نجانشي هباني يجرون نجانشي هتسنبل نجا ترى أبري شركي يربساب آدم نركي كمك يعقوبرك فقيرك فيادرك كيينغر أميرية هميدرك داخلة مراينرك شلينرك سرفالة ميزانرك الشيمة كولوسا سنغهور دكيندة أمبيريركي أمبوج نجا فضل زبيدة بنها الترومبات كروبير ويسي هارينكيل بعد ويسي نهاري فرسلين لا حدود السودان حدود السودانية دي النجوم التابلان القديمة
زراعة منه يعني خصوصا بلانيا له مهنة أساسية زراعة منه زراعة مولا دي فحم غاو كسان سيجري كاي كسان تجارة بسيطة يدارون فنتيجا ممكن وقتها يعني مخصوص وكودا عشان فنتيجا ممكن كوي برضو يعني شون الرب إسكي قديم لا مالي دارو وبعدين احنا كنا عيال برضو نشاور كان نتيكس بريش كا نتيكس البرش نتيكس تاهون دار تاهون نجوكس مدرسة جريوس مالي دارو كل حاجة فيه وشاور كون عندنا أصلون نتيكي نقول مانتو أوكينا تدوتون كل سوي دوري دوتون أوكينا في كل حاجة مالي دارين يعني نوبانيك تانوبا كله فيه أوغونغن ونيتشاغونغن نيتاغونغن البريشك أوكينا إسانة دلودردا إسانة نيجي كسبغا أسيتا سبغا جيل كون دسيك كون بامبي كون سبغيجا أمبي نيجي كوفنتيني كونوك نيجيكس تيجو جا نيجيكس مالك نيجي نغوني بريمي غاينا إشيور كأبريمي غاين أدي بلديغو كون داتشينا أديغوي أبريمي كونك نيجور مالك كان نيجور أوكينا إنما المهنة الأساسية على زراعة منه زراعة كوني أبولين كوتشيلا أويكس يعني أبولين كوتشيلا أويكسان وبعدين يعني تروقت انجيغون أويكس يعني كان ننجي دينا مصر رجو شغلوجي كان أو كده عادي يعني أويكسان أريتني اللي سرا فولو فول كورا اللي كورا ماري كورا مالك واتشا تلا سرا كو إتكوني واتشا ديكي كيسا أقول كنا كبا كبيرة مالك كبا سكا جدي كرباري berbalik injin kogo kaba kauti tikasa zera ari nagara enji idite ngu kaba kauti tikasa esitu ngu kaba kakabela yala kera katina idira kir tigoja kalje watiga du gorke sawit zera gora vida bas pasika chaila hal tukika sawida samitani elgam وكل حاجة مالك tukika sawida lega mariga ful inga sikara krewa chawida tahun juga. Irkigadim la vida. Fangurra. Tiga baca. Nusibet maweran kan nusiang barangkan nuriweran kan baca. Mari tunyi falakikani. Gora samir tuka. Tahun anak de fela joge da kira. Hamirosa. Dewar kini go kira. Ugre go kira. Degon arkamen. Kashir kon keskus rugon arkamen. Ukinona tajin ken itil ko ke rugon arkamen. Itir kayudi keda kira, endi de logo, okira. Ni fak de ugurra kabit ni maren kabit kala tokira. Ukiro na, mare suta, kala tokira. Udra, giru di fala lok, giru di kerila fentin tawo so tikya. Ugonogin turkabja. Asran kan kuta jurton zera una tonga shunga gore rakira, urtiguk tiroja. Gerayalin kullinan taskashiri kirani undoro faisan dia mingundoro faisa mingonoska faya terin faisi danugero sakafa gunturas kondani dawiche damun irbenang afrikani ay kadawukir ay kadawuken nangon gerayali ademiru ekula wallangu munnan wala fesko wallangu munnan gerimen kawan uli unden namen unden shop namen ngon tarikh li
قرايقون ثقافة سكن داديلي on isaga balelon da kan ballana la hikiraw kessa tahjirin qabilla on taron isaga wa wida nasrin nubalon yani ballana la taron bale da kan hikirawina ballano kigoy immaleka ballano kigo dokton herber on tafarelon da kan hikir tafech kessa ballana la yani hikir dummi kessa zaga in onyat taniga immaleka ballano kigo hagaginna فنتيجون أسليجون مراسم أريسكون كذا روسان نوغي شالا كرا أغادا غاوا ده دكي كوان وانا وكا ده بك كواني ده بنيچا أمان وداچا هنفيه لجوكس أجوكس عنداويرونوي يو هنفيه تونا مانغا مديكرا كرشادة توني أبهارة توني بلد قديم Ekkira rusa ken kuchirosa. Aragita raga. Kirecha goni. Bahara lefteri kirecha sukka jua. Arisko na rusa gonga. Bahara ton konya jelewa. Ngire chikani. Tadi unguda cha. Taji no hasta sama katuka salta gawa. Goyir ka goya. Aweda kirka baka. Siferita fettaga fala rila. Siferitungawa. Agmini ka tira ukaba ading Deutus kolok kava kulika sa shadik urawida kabari tikya ingiro saida awakawida aragir nanjosi olli naragito naragawida jua wana partus konto jechi kanken so oligo menjusi nani agara gina mashaduki kano sikalangawida ukrana kila wakyani kitti gergeri gule chafen weli bitinka kitti konjulikas yani ukumeli makun dokter jadi ni kan siga ka jufa di kesan admi dokter suka tem ni kalau leca tu arak kesa arak ada ko siga tem ni bitik kes sabahir jukas sabahir kaba kuda cha idamu ngab juruzi ka wecha ju sabah keso arisk burun nogl sabah holuna harata koni bardu gojir ka gojosa kaba kenne chakikani ugo hatabal gojire ka gojosa arisko na rusa gonguda chikes ora teni ludoja wala utenom dar kumun wala dolab serir angariuna masto tadi طبعا عريس لي بني وقت التون عروسة تنغنكن كم بالين نهار كيمن كني طبعا بالين نهار كون كوفريغون باليغون نغنغ يعني عريس لروسة نو أودل تورة جو كنكنو نيمن كني عريس لروسة نكن كمو طبعا السكة وده عروسة لي عريس الدمبنيا ورود كاب الجاين روجا أجد جنا وروكا ديون كاني سبعة أيام نهار كلود 15 يوم تيريغاوسا تيغا قيمة تنو ديو كما سكيروسا أرحمك جوتيرا أرحمك هرلفت كرامك 40 نغور كوكوچان اجتا كوكوچان كرامك آواتيرا أدميري ويرويدان تيغا دته غوري ويرويدان تيغا ديو كما سكيكسان باليغو ناو كيسا unikani wadma tani unikani ekatika dayak ekira gonis no hakatika ne kironglos kilosa uno kani bes uskilosa sibla sibe kafechosa legengone kilosa sibgus kacha dudugo kikes dudugo kilosa goni ipile gidani maleka hawalen tan alo ko farena mani shihi ngalekus kacha dudugo kilosa ila gila ngomani faya tira medito fajira watira ukrana fajira goida sabaha maleka wida aslegasla شيليه قاوة وبعدين 7 يوم 15 يوم 40 يوم أنوي تكاكو بدو جوكينهم تانين النوغ لتيكين أنو سكون بحر نحال يوتيكا تسكتيكا بحر سكيكا سير سكت
suka jida kite macam kite tu macam kite tu du macam kite tu kan 7 مرات macam kite tu bisa bila aku lego kira senti kok kaca kambing gue ini lah aku sawit suka nurus mana kolota macam kite tu banyak kialla kala tu juga harus tunjuk kau ngajel woti onna يقولي فشوكي بلان التوني بس ميكا كمكن مثلا بلانو كي يقول ساجون حاجة شريكا و بلان لا إما لك هربير أرتلي غورتي وياقوب ونايقو ميزان وكرنا ونايقو مريركي ناس مريركي ومين تاني يا ربي اسمه جلبسات العيلة يعني عادي مني ويعني كانت يعني في ترى يعني كل البلد كان كبار قاعدين بتونا بقى اللي احنا عارفينهم بقى ناس قرتي والياقوب ومين تاني كمان بس سنغهور اللي احنا عارفين دي كل بقى بتاع بينها كله دي بقى حشرات كله كتير بقى متى يجي لما عنده إلى المري طبعا شخصيات يمكن شخصية جي الله يرحمهم ده توفيق الشيخ ماهر إسماعيل الأستاذ خليل كلفتلن وطبعا ده إنه صحفي مشهور ويرى اسكندرية له وراجل شخصية فاضلة وطبعا يعني الكينغا من يور تارين أنا كيرك يعني كيرك تعليم تنتون دنجك يعني الكيلو دنج منجي وفي طبعا فناني جوندا كنان وفنان دي فرح مصري لمي محمد فوزي لمي فرح مصري لمي فرح عباس لمي يعني نقولي ما شاء الله نقولي يعني بلنجك حيجي كوي بلنجك منجي كوي يركل ويلا يعني قصر منا جمعيات توني إركي قديم لا جمعيات داركم بلانيا لا نادي لمنه نادي بلان الاجتماعي الرياضي نقول سنة 52 لتونا ودا كيو أما بالنسبة للجمعيات عنده كشو نهر جمعيات تاوسة جمعية البر جمعية الحفاظ على التراث النوبي جمعية أصدقاء المرضى جمعية تنمية المجتمع الجمعيات مدلل عنده كشو نهر راودك أما إركل داركم إركل نادي لمن نادي لمن نادي قون 1952 نتونا واهي نغنية سيجاير نين الله يرحمه أك حكين يعني ترين أن نبيوسا إركي هجونا ريجو بوساقو كوسا نسيني أجينا اللي باخرها وكنتان كورتي ركار كورونا أو كنا فهو حنينا كيرتين إركيجا طبعا ترى النبيوسا إندتون نبيوسا إركي هجونا ريا وكلوسون فجوكوني إن باخرها وكسينا أجينا يعني وحنينا إركوني وحنينا